عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم معايا في الفيديو متاع اليوم. باش نعملوا مجموعة من المقبلات ساهل بنين برشا، والشكل متاعو مزيان ويعطي شهية باش ناكلوه. باش نعملوا ان شاء الله طاجين البي، باش نعملوا كعبر متاع دجاج باني، باش نعملوا كيك رولي، وباش نعملوا زادا كيك مالح عادي، كيك رولي عادي وكيك مالح عادي. دونك خليكم معايا لاخر الفيديو. نبداو بطاجين البي. هذه اول حاجه باش نعملها. خديت اللحم مفروم ومعاه بصل مقصوص هكايا كيما تحبوا نتوما، وزدت فوحته بشويه ملح وتبلو كرويه وفلفل اكحل وكركم، وحطيت طيبته حتى شلين شفتوها هكاكا معناتها طاب مليح من غير ما زدتوا ماء. اذا تستحقوا باش تزيدوا ماء خليه يطيب على نار هاديه، سينو زيدوا الماء. ومن بعد كيف شويه سبناخ. طيبتوا القليه تنقولكم علاش فيها شويه بصل وزيت، هذيك من قبل عملت بها حاجه اخرى تشوفوها من بعد. باهي لهنا من بعد باش ناخذ اللحم المفروم اللي حضرته، وباش نعمل الطبقه الاولانيه من طاجين البي. باش نحط هكا اللحم المفروم في طبق يكون هكا مدهون بشويه زيت، وخلطت معاه اللحم المفروم، خلطت معاه شويه جبن اللي تحبوا نتوما، تنجموا تحطوا زاده كريم فريش، وحطيت معاه عظمتين. والكميه اللي شفتوني طيبتها من الاول راهو عملت اقل من نصها، معناتها مش بكلها راني عملتها خاطر الطبق صغير برشا. كيف السبناخ بنفس الطريقه، شويه جبن وشويه حطيت له شويه جبن، وحطيت له زاده كعبتين عظمه، وكنزيدوا بالكعبه. وقت اللي نشوفوه هكا القوام اللي حشتنا به نزيدوه. وقت اللي طاب الطبقه الاولانيه متاع اللحم زدتها الطبقه متاع السبناخ، واخر طبقه اللي هي الطبقه متاع ريغوتا. كيف باش حطيت لهنا 500 غرام ريغوتا. هذه الكميه بكلها استعملتها، مش كيما اللحم والسبناخ ما استعملتهمش كل الكميه اللي شفتوها. كيف حطيت شويه جبن كيما هكايا، ولهنا حطيت عظمه بركه على الكميه هذه. حطيت كعبه واحده عظم، خلط مليح، وكيف حطيته فوق الطبقات اللي قبلهم اللي طابوا، حطيتهم في الفور. الفور بالطبيعه يكون سخون من قبل على 180-200 درجه. نطيبوهم حتى شلين يحمر هكا شويه الوجه، جست يشد روحه في الطبقات الاخرين، ما نخليوهش لين يحمر على الاخر الوجه باش نكملوا نحطوا الطبقه اللي من بعدها. هذه الطبقة الأخرانية متاع الريغوتا. كما شفتوا لهنا سي طابت، زادا ما حمرتهاش برشا. خليتها بردت شوية وخرجتها من الطبق. وهذه الطبقات الطاجين الباي متاعنا. من بعد قصيته، تنجموا تقصوه بالطريقة اللي تحبوا عليها انتوما، أما خليوه يبرد مليح باش تجي القصة منظمة ومريقلة. ما تعملوش كيف ما خليتوش يبرد معناتها في ساعة زربت وقصيته. من بعد طاجين البي نتعديو للوصفة اللي من بعد، اللي هي كعبر الدجاج الباني. وهذه القلية اللي شفتوها حطيت فيها السبناخ، هي بيدها اللي طيبت فيها الصدر متاع صدور الدجاج. كما هكا خديت تقريبا نص 500 غرام، معناتها نص كيلو، وهكا مشرح يكون، ولا كيما تحبوا تنجموا تقصوه طريفات وكل شيء كيما تحبوا انتوما. وفي القلية فيها شوية بصل وشوية زيت، ومن بعد فوحت بشوية ملح وفلفل أكحل، وتفوحوا كيما تحبوا انتوما. المهم الكعبات ما تطيبوهمش برشا، معناتها ما تحمروهمش، جست طيبوهم على نار هادي على الاخر حتى شلين يطيبوا وكهو، ما تخليوهش يحمر. لهنا كعبتين بطاطا متوسطين سمطهم، وباش نهرسهم معناتها بالطريقة هذه. ومن بعد زدتهم هما سخونين، زدتهم كعبة، زدتهم مغرفة صغيرة متاع زبدة، وخلطتهم الكل مليح. ولهنا زدت أكل الصدور متاع الدجاج هذيك اللي تنجموا زي تستعملوا السكالوب متاع دانت. عملت سكالوب متاع دجاج، وتنجموا زي تستعملوا سكالوب دانت. تخلطوا الكمية الكل من غير ما تزيدوها حتى شيء لهنا الساعة، حتى شلين تولي هكاكا تتلم معاكم كيف العجين. من بعد زدت لهنا باش نزيد مغرفتين متاع شابلور باش يشيح هكا الماء اللي في البطاطا والدجاج، معناتها باش من بعد ما يتفترش لناش الكعبر متاع الدجاج. من بعد ما زدت الشابلور وخلطت مليح تويكا باش نبدا نكعبر في الكعابر هذوما متاع الدجاج بالطريقه هذه. ما نعملوش كعابر كبار برشا، على خاطر من بعد باش وقت اللي تقليو راهم باش يزيدوا يتنفخوا اكثر.
من بعد ما كملتهم الكل هنا قصيت موتزاريلا ولا كيما تحبوا أي نوع آخر متاع جبن. قصيته بالطريقة هذه على عدد الكعبات هذوما، والكمية هذه عملت لي 20 كعبة متاع هذيا كعب الدجاج، عملت لي 20 قطعة. الحجم نتاعهم متوسط، معناتها مش صغار برشا ومش كبار برشا. حطيت فيها هكا كل كعبة نحلها هكا في الوسط بصبعي، ونحط فيها هكا الطرف متاع الموتزاريلا، ونرجع نلفها نكعبرها ونحطها على جنب. من بعديك كيف كان شفتوني غطيتها، تنجموا كان تحبوا انتم عندكم الوقت تنجموا تحطوها في الفريجيدير ولا حتى في الكونجيلاتور. الوقت اللي تكملوا تحضروا فيه الحاجات هذه، اللي هي حضرت صحن فيه شابلور وصحن فيه فرينة، والصحفة هذيك حطيت فيها عظم. كنت تحبوا تفوحوا الفرينة والعظم، سينو تخليهم كيف ما هما. نحط بالكعبورة هكاكا كيما شفتوا، نحط في الفرينة، ومن بعد نعدي العظم، ومن بعد في الشابلور، والكلهم بنفس الطريقة. ومن بعد باش نقليهم معناتها ما نخليوهمش برشا في الزيت، على خاطر هما المكونات اللي فيه الكل معناتها طيبين. المكونات بالنسبة للمكونات عملت بطاطا ودجاج أكاهو. تنجموا نتوما تزيدوا جبن، تنجموا تزيدوا معدنوس، تنجموا تزيدوا بصل، تنجموا تزيدوا المكون اللي نتوما تحبوا عليه. معناها هذيك عندكم الحرية في اللي تحبوا نتوما معناتها تحطوه تنجموا تزيدوه. أكاهو كيما قلت لكم تخليوهم مش برشا، جست يحمر الوجه ونخرجوهم، على خاطر كيما قلت لكم راهم كلهم طيبين. معناتها المكونات اللي فيهم مش باش نزيدوا نطيبوهم، جست باش نحمروا الوجه من برا وكاهو. بالنسبة للتزيين هو يقعد اختياري، لكن أنا الطريقة اللي زينت بها كيما هكايا، خديت جبن وبكا القوالب هذيكم الطويبة متاع الصابلي ولا متاع الباتا سكر، متاع الباتا سكر، وي متاع الباتا سكر. قصيت هكاكا الأشكال هذه متاع الوردة، وفما كعبيت معناتها حطيت فيهم الطماطم هكايا صغيرة، وفما كعبيت حطيت فيهم زيتون. نتوما تنجموا تحطوا أي حاجة أخرى، معناتها تنجموا تحطوا اللي تحبوا عليه نتوما، وتزينوا كيما تحبوا نتوما. تو نتعداو للكيك الرولي المالح. خديت لهنا 4 عظمات، فصلت الأبيض على الأصفر، والأبيض حطيت فيه كيما شفتوا رشة ملح. وباش نطلعوا كيما هكا، كيما نطلعوا الأبيض للجنواز متاع الحلو العادية بالطريقة هذه، معناتها نطلعوه مليح. عندي لهنا نص كيس متاع حليب، نص كيس الحليب زدت عليه شوية صوص متاع طماطم، صوص عادية متاع طماطم، اما اللي تكون سايلة، خاطر تنجموا تحطوا صوص طماطم اللي تعرفوا معناتها الطماطم المعجونة نقولوا نحنا. وزدت عليها شوية زعتر باش تعطيني الجو متاع البيتزا. من بعد الكيس هذيك متاع نص كيس الحليب بديت نزيد فيه على العظم، على أصفر العظم، ونحرك بالطريقة هذه. معناتها في نفس الوقت وين نصب في الزيت ولا في الحليب ونحرك. عندي نص كيس زيت ونص كيس حليب، والكيس هذايا السعة متاعو 200 مليلتر، دونك 100 مليلتر حليب و100 مليلتر زيت. لهنا عندي 4 مغارف فرينة ومغرفتين نشاء، هذيكم راهو فيهم معاهم مغرفتين نشاء، مش فرينة أكاهو. دونك 4 معارف فرينة ومغرفتين نشاء، وحطيت تقريبا نص ساشي متاع خميرة حلويات باش نزيدهم على الخليط متاع أصفر العظم والحليب والزيت. نبدأ نزيد هكاكا بشوية ونخلط مليح حتى لين يتمازجوا المكونات الكل. من بعد باش نبدأ نزيد فك أبيض العظم اللي طلعناه بشوية نبدأ نحرك من اللوطة للفوق باش ما يهبطش أبيض العظم، بالطريقة اللي نعملوا بها نخلطوا بها الجنواز بالضبط. ومن اللي نبدأ نخدم نحط الفور متاعي نسخنه على 180 درجة باش ما كملت يكون يسخن وصل لدرجة الحرارة المطلوبة. هذه القوام متاع الخليط متاعي. نحضروا الطبق متاع الفور العادي، هذه اللي يكون معناتها ستاندار في الافران الكل، معناتها اللي فور الكل نفس الطبق هذاك. حطيت عليه بابي كويسون باش نصب عليه هكا الخليط، ومن بعد باش نوزعه على الطبق الكل بالطريقه زاده اللي نوزعوا بها الخليط متاع الجنواز كي باش نخدموه بالطريقه هذه. ومن بعد نحطه في الفور ونخليه حتى يجلين يحمر الوجه متاعو ويطيب.
وهذه هي الجنواز المالحة متاعي صحيح حضرت. هذا هي الشكل متاعها، تكون كيفاش حمرا من القفاء ومن الوجه، باش نلفوها بالطريقة هذه وهي مازالت سخونة ونخليوها حتى تشلين تبرد. من بعد باش تشوفوها كيفاش تكسرت هكا الحرف متاعها، ما يهمكمش فيها على خاطر ما هيش باش تبان باش تتلف بكلها بالجبن، سواء باش نحطوا نعملوا كوش متاع جبن معناتها هكا من داخل، وباش نزيدوا نغطيوها من برا بكوش متاع جبن. الحرف اللي وين انا تو قاعده نمس من هنا وفي الحرف الاخر اللي مقابله، يعني هذيكم باش يجيو في القاع معناتها، هذيكم باش تسكيره من غادي القفله نتاعها باش تجي مش باش تبان، والحرف الاخرين اللي منها هذيكم باش يتقصوا من بعد باش يجي الشكل نتاعها منظم ومستوي بطبيعتهم. دوك ماهمش باش يبانوا كالديفوات هذيك. هي ما هيش حلوه هذيك، علاش معناتها لازم باش يجيو فيها ديفوات. بالنسبه للحشو هذيك انا حشيتها بجبن كيما نوع فيلادلفيا ولا فريدو ولا ما نعرفش معناتها كل حد شنو هي المنتوجات اللي عنده في البلاد اللي هو فيها. ومن بعد باش نرجع نلفها كيف ما هي بالطريقه هذه، ومن بعد بنفس الجبن اللي عملت به الحشو باش ندهنها بكلها الوجه والجناب نتاعها الكل. بالنسبة للتزيين تنجموا تزينوا بالطريقة اللي تحبوا نتوما، تنجموا ترشوا شوية معدنوس، تنجموا ترشوا شوية سينوج ولا حبة البركة. تنجموا معناتها تتفنوا تعملوا الحاجات اللي نتوما تحبوا عليها الكل. من بعد ما قصيتهم كيف من هكايا باش نحط كعبة الساعة. فما كعبات باش نرش عليهم فستق، وفما كعبات مش باش نخليهم كيف ما هما معناتها هكاكا، وباش نحط كيما هكا. مرة باش نحط فما كعبات باش نعملهم بالزيتون، وفما كعبات باش نعملهم بالطماطم. وهذوما الكعبات متاعنا حضروا بنين بنين برشا برشا، ننصحكم بهم، فيهم نكهة البيتزا خاطر فيهم هكا الزعتر والصوص متاع الطماطم، وساهلين برشا كيما شفتوا، ما فيهمش برشا معناتها تعب وخدمة ومكونات. نتعداو توا الكيك المالح. عندي لهنا كيما شفتوا 4 عظمات، 4 كعبات عظم، حطيتهم كاملين كيف ما هما باش نبدا نركز فيهم كيما هكا. باش نبدا نزيد في الحليب. الحليب يكون دافي شويه، مش دافي برشا، دافي شويه. عندي كاس حليب ونص كاس زيت كيما شفتوا، كاس حليب ونص كاس زيت. الحليب 200 مليلتر، الكاس الساعه نتاعو 200 مليلتر، دونك 200 مليلتر حليب و100 مليلتر زيت. قاعده نزيد فيهم بشويه وانا قاعده نحرك. لهنا باش نحط الفرينة اللي هي 200 غرام فرينة. حطيت فيها ساشي، نص ساشي، حطيت فيها ساشي كاملة خميرة. الرولي حطيت فيه نص ساشي خميرة. الكيك هذا حطيت فيه ساشي كاملة خميرة، ونص مغرفة صغيرة ملح و200 غرام فرينة. خلطهم الكل وزدتهم للخليط كيما هكا. ومن بعد زدتو زيتون، طن وجبن، وانتوما تنجموا تزيدوا اللي تحبوا عليه. لهنا من بعد راني زدت زيتون مقصوص وطن، نعصروه مليح من الزيت متاعو، وجبن، جبن اللي تحبوا نتوما، اي نوع متاع جبن تحبوا تزيدوه. وخلطت المكونات الكل مليح، وانتم تنجموا تزيدوا الحاجه اللي تحبوا عليها انتم واللي تخيروها انتم. حطيته في الفور، حطيته في القوالب هذيكم السيليكون. تنجموا زيدا تستعملوا اي قالب تحبوا عليه، وحطيتهم في الفور اللي هو يكون سخون مسبقا على 180 درجه، وخليتهم طابوا لين حمار الوجه نتاعو. وهذا الشكل نتاعهم الداخل، شوفوا كيفاش يكون طيب مليح. وما نحكي لكمش على النوع هذا، على البنه نتاعو ملحق بنين برشا وخفيف برشا. من بعد ما خليتهم بردوا شويه باش ناخذ جبن اللي استعملته من بعد. كان شفتوا معناتها لونه احمر هكا شويه ولا اورانجي، هذاك بالصومون. تنجموا تاخذوا جبن اللي تحبوا عليه، ولا تحضروا معناتها اي كريمه نتوما هكا متاع جبن تحبوا عليها، ولا تنجموا تعملوا له اي حشوه نتوما زاده تحبوا عليها، وتعملوها معناتها كل حد شنو يحب وكل حد شنو يخير. وتزينوا زاده بالطريقه اللي نتوما تحبوا. كيما تنجموا تحطوا مكونات اخرى معناتها في عود الجبن مثلا، تحطوا شويه اللي تحبوا نتوما، شويه طن، شويه زيتون تحطوا. انا لهنا مثلا زينت بعد الجبن بشويه سمون وشويه زيتون،
وانتم كما قلت لكم تنجموا تتفنوا تعملوا الحاجة اللي تحبوا عليها. وهذه الطباق متاعنا معناتها فيه الأنواع اللي حضرناها الكل مع بعضها. ننصحكم تجربوها، وإن شاء الله الوصفة متاع اليوم تكون عجبتكم، إن شاء الله تجربوها وتعجبكم. خليكم على خير، بسلامة، باي باي.